إنما يخشى الله من عباده رسول الله صلى الله عليه وسلم راحلته في غزوته إذ قال يا عقبة قل فاستمعت ثم قال يا عقبة قل فاستمعت فقال الثالثة فقلت وأقول قال قل هو الله أحد فقرأ السورة حتى ختمها ثم قرأ قل أعوذ برب الفلق وقرأت معه حتى ختمها ثم قرأ قل أعوذ برب الناس وقرأت معه حتى ختمها ثم قال ما تعوذ بمثلهن أحد. सबसे बेहतरीन इस्तिआज़ा है मुअव्विज़तैन, सबसे बेहतरीन इस्तिआज़ा. चलिए. وبه قال أخبرنا أحمد بن عثمان بن حكيم قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثني عبد الله بن سليمان المسلمي عن معاذ بن عبد الله بن خليف عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت ما أقول قال قل هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس فقرأهن رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال لم يتعوذ الناس بمثلهن أو لا يتعوذ الناس بمثلهن. وبه قال أخبرنا محمود بن خالد قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو عن يحيى عن محمد بن إبراهيم بن الحارث قال أخبرني أبو عبد الله أن ابن عابس الجهني أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له يا ابن عابس ألا أدلك أو قال ألا أخبرك بأفضل ما يتعوذ المتعوذون قال بلى يا رسول الله قال قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس هاتين السورتين. وبه قال أخبرني عمرو بن عثمان قال حدثنا بقية قال حدثنا بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن جبير بن نفير عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال أهديت النبي صلى الله عليه وسلم بغلة شهباء فركبها وأخذ عقبة يقودها به فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعقبة اقرأ قال وما أقرأ يا رسول الله قال اقرأ قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق فأعادها علي حتى قرأتها فعرف أني لم أفرح بها جدا قال لعلك تهاونت بها فما قمت يعني بمثلها. लक़द तहावन्त बिहा, शायद तुम इसको हल्का फुल्का समझ रहे हैं. मैं इतनी बेहतरीन वजीफा तुझको बता रहा हूँ. चलिए. وبه قال أخبرنا موسى بن حزام الترمذي قال أخبرنا أبو أسامة عن سفيان عن معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفيل عن نبيه عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المعوذتين قال عقبة فأمنا رسول الله. हुजूर ने हमारी इमामत करवाई इन दोनों को ज़ोहर की नमाज में पढ़कर, और ज़ोहर की नमाज में पढ़कर इमामत करवा के उसकी अहमियत की तरफ अमलन इशारा फरमाया.